أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. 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 يا حيوم يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي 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 يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حيوم يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي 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 يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حيوم يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي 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 يا قيوم برحمتك أستغيث.
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث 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 يا حيوم يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي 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 يا قيوم برحمتك أستغيث يا حيوم يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي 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 يا قيوم برحمتك أستغيث يا حيوم يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي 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 يا قيوم
برحمتك أستغيث يا حيوم يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي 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 يا قيوم برحمتك أستغيث يا حيوم يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي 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 يا قيوم برحمتك أستغيث يا حيوم يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي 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 يا قيوم برحمتك أستغيث يا حيوم يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي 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 يا قيوم برحمتك أستغيث
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حيوم يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي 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 يا قيوم برحمتك أستغيث يا حيوم يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي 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 يا قيوم برحمتك أستغيث يا حيوم يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي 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 يا قيوم برحمتك أستغيث
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حيوم يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي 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 يا قيوم برحمتك أستغيث يا حيوم يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي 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 يا قيوم برحمتك أستغيث اللهم إني أعوذ بك من القلة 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 اللهم إني أعوذ بك من القلة
اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم
إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة
اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني
أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة اللهم إني أعوذ بك من القلة